لك شاشة ما شاشة، شاشة وما شاشة، شاشة وما شاشة. ولك نور، لك نور، وفي ايش عم تهلوس؟ لك كابوس، كابوس. ايش شفت؟ كابوس. لك كل سوري ما بتعرف اسمي نور شليح. ايش عم بقولوا لك؟ كلها شاشة وما شاشة. طب ايش شفت بنومك؟ لك عم كسر شاشة. لك انت مخربط، في تكسير اسعار ما هو تكسير شاشات. وين؟ عند تبارك الرحمن. وين؟ لك مشي معي. امشي يلا. هي نحن بمحل تبارك الرحمن يلي عنده تكسير اسعار. انت ايش شفت بنومك؟ بدك تعرف ايش شفت بنومي؟ ايه. شايف هالشاشة جديدة؟ حلوة هي الشاشة. حلوة، بخاف منها نور شلاش. ايه يا لطيف، الله لا يوفقك، ليش كسرتها؟ شلون كسرتها؟ الله بيجي صاحب المحل. لا تواخذنا، ها تفضل تفضل، لا تواخذنا، وقعت مننا بالغلط من كسرت. عيون اللي خلقك وخذ هي. يا لطيف. او الفضل لكي احيطك علما. اجل انه انا ما بس بالسيارات بكسر اسواق وبحرق اسعار وبعمل وبترك، لك بزيد السيارات. اعطينا اول عرض لنشوف. يلا يلا. ملمع دواليب. حلو. ملمع تابلو. حلو. جلد المسح. حلو. طقم ال LED. حلو. مع القنصل. حلو. مع المخدات. حلو. مع الطارة. حلو. مع الفروة. يا عيني عليك. مع الارضيات. يا عيني عليك. الارضيات. ايه غير الارضيات هدول لزقات الوكالة تبعات الباب، عرفتهم؟ مش قد كل هدول؟ طقم الفرش مع التركيب ابوسك. مش قد كل هدول ذكرتهم؟ هالحديث كله ب $60. والله ببلاش. كرمال خاطرك ب 50، 50 مع التركيب. كل واحد يقول انا من ورا طرف شلاش ومحمد خاطر. طقم الارضيات شوفوا. عشور عشور $10. 10. ايش بك لك نور، عم تعمل تخطيط قلب السيارة؟ العرض ب $20، بعبي لك غاز انجليزي. ايه. وبغير لك زيت الكومبارس. زيت الكومبارس؟ ايش هاد الكومبارس؟ الكومبريسا. بس. والعرض كمان بفلات امامية وبفلات خلفية وقبله وسامبوفر مع شاشة بسعر $150 بس. طب بس رجع شوي. ايش في؟ لانه بعطيك مسجله وبفلات وقنبله و subwoofer ب $100. ولك يا بلاش. واسعار الشاشات بتبلش ب $50 بس. ولك يا خالو استحي على حالك، انا ابو الشاشات من $35 لل $100. عنوان محل تبارك الرحمن، دخلة معبر بستان القصر سابقا امام المستوصف، ومشوا معي. Good luck.